السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. وإلا كنتي أول مرة كتشاهد الفيديو هذا ما تنساش دعم القناة بالاشتراك ولايك والضغط على زر الجرس باش يوصلك كل جديد. وما نطولش عليكم، يلا نبداو الفيديو. لتحضير لاجينواز كنحتاجو 5 البيضات، كاس ديال السكر، قبيصة ديال الملح، وكنضربو الكل جيدا حتى يضاعف الحجم ديالو. ثم كنضيفو كيس فاني وكنستمروا في التضريب حتى نحصلوا على هذا القوام هذا. من بعد كناخذوا النواشف. هنا استعملت نص كاس كاكاو مر. بالنسبه للدقيق هنا احتاجيت تقريبا كاس ونص ديال الدقيق. ثم كنضيف الخميره، كنضيفهم تدريجيا للخليط ديالنا مع التحريك من الاسفل للاعلى. وهذا هو شكل القوام اللي كنحصلوا عليه. من بعد وضعته في مول داير اللي دهنته من قبل بالزبده ورشه ديال الدقيق، وكندخلوه الفران اللي مسخنينه من قبل مدة 10 دقائق. من بعد ما كطيب لنا لاجينواز ديالنا تيكون هذا هو الشكل ديالها. راه كتجي رائعه وكتجي ناجحه 100%. صراحه هذه هي الوصفه اللي المعتمده عندي في تحضير لاجينواز، وكتجيني سهله واقتصاديه. كنحاول نحيدوها من المول اللي درناها فيه ونخلوها تبرد باش نقطعوها ويسهل علينا نخدموها من بعد. نخليو لاجينواز ديالنا تبرد ونمروا لتحضير الكريمه اللي غادي نعمروا بها هاد لاجينواز هادي. فلتحضير الكريمه هنا احتاجيت 2 كيسان ديال القهوه بارده. هنا ضفت غير كاس واحد، ولكن انا راح احتاجيت 2 كيسان. من بعد ضفت الكاس الثاني. هنايا ضفت كريم شونتي، ثم كنطلعها بالضراب. هنا جاتني عاقده شويه. ثم ضفت الكاس الثاني ديال القهوه بارده، وكنأكد على انها تكون بارده مزيان باش طلع لنا الكريم ديالنا. ومن بعد كنضيف 2 دانيت شوكولا، كنستمر في التضريب على هذا الشكل هذا. صراحه كيجي المذاق ديالها رائع، خصوصا لعشاق القهوه واللي كتعجبهم القهوه. راه كيجي المذاق ديالها واعر بزاف. من بعد ما وجدنا الكريم ديالنا كنضيف ليها هنايا لوز افيلي وشكلاط قطعته طريفات صغار على هذا الشكل هذا، وكنخلط الكل جيدا وكندخلها الثلاجه تبرد. ومن بعد نمروا لطريقه الحشو ديال لاجينواز ديالنا. من بعد ما قطعنا لاجينواز ديالنا، ومن بعد كنرشوها اولا كنسقيها بقهوه على الشكل هذا. كنوضع الطبقه الاولى ديال الكريم اللي صوبنا، وكنحاول نسرح على سطح الكيك ديالنا او لاجينواز ديالنا كامله.
ومن بعد كنضيف الطبقه الثانيه وكنسقيها حتى هي بنفس السقوه اللي درت في الاول اللي هي القهوه، غير باش نعزو المذاق ديال القهوه. راه فعلا كتجي المذاق ديالها واضح مزيان في لاجينواز وفي الحشو اللي درنا اللي هي كريم اللي درنا، كتجي رائعه فعلا. وكنديروا الطبقه الثانيه ديال الكريم، نحاولوا نسرحوها مزيان على سطح لاجينواز. ومن بعد كنزول المول ديالنا، كنزولوا المول وكنحاولوا نقادوا الجوانب، ومن بعد كندخلوها للثلاجه تقبض في راسها شويه، ومن بعد كنخرجوها باش نكملوا التزيين ديالها. في هاد الاثناء هذه نمروا لتحضير الكلاصاج ديالنا اللي هو بسيط جدا وسهل. كنحتاجو فيه 3 المعالق ديال السكر كبار، و3 المعالق ديال الكاكاو مر، وعندي هنا كاس ديال الماء. كنخلط الكل جيدا، من بعد كنحطو على نار مهيله مع التحراك حتى يغلى الخليط جيدا. ويصبح قوامه متماسك. كنحيدو من فوق النار مباشرة، كنضيف عليه معلقة ديال الزيت نباتية طبعا. كنحرك جيدا وكنخليه يبرد جانبا تنكملو التزيين ديال الكيكه ديالنا. بالنسبه للتزيين انا اكتفيت غير بلاكريم شونتي اللي درتها في لابوش، وحاولت اني نزين بها على هذا الشكل هذا. كما تقدروا انكم ديروا وريضات، انا اكتفيت غير بهذا الشكل هذا، درته على شكل اثنان او علامه استفهام، ودورته على الجوانب كامله ديال الكيك ديالي. ومن بعد خديت الكلاصاج اللي صوت معكم، صبيته هكايا في سطح لاجينواز ودرته على شكل دميعات في الجوانب، وكان هذا هو الشكل ديال الكيك ديالنا. وكان هذا هو الشكل ديال الطورطه او الكيك اللي حضرت معكم اليوم. كتجي لذيذه بزاف وغنيه بمذاق القهوه، والمكونات ديالها بسيطه بزاف ودغيا كتوجد. صراحه كتجي لذيذه ومن اروع ما يكون. نتمنى تجربوها وتردوا عليا في التعاليق، وشكرا على المتابعه، والى فيديو قادم ان شاء الله.